السلام عليكم وأسعد الله صباحكم. في البداية ظهرت علامات التعب والكحة الخشنة لدرجة تصل إلى النزيف على رجل، وبدأ الموضوع يخيفه فذهب ليقوم ببعض الفحوصات على صدره. التشخيص قال إن لديه سرطان الرئة، والشيء الظاهر في الأشعة هو ورم الرئة ويجب أن يستأصل بأسرع وقت. الدكتور المتابع للحالة اندهش لدرجة أنه استدعى المساعد وقال له: ماذا ترى في الأشعة؟ المساعد: هذا ليس ورم بل شجرة. واتضح أنه لم يكن لديه سرطان أو ورم، بل أنه استنشق بذرة شجر بدون قصد في يوم كان عاصف، فنزلت واستقرت في رئته وكبرت حتى وصل طولها إلى 5 سنتيمتر. وسبب الكحة والدم هو الأشواك الناتجة من الشجرة التي تجرح الرئة. الحادثة وقعت في روسيا منذ أكثر من 10 سنوات، ونشرت العديد من الصفحات هذه الأيام.